ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. الناس اللي بتحب ربنا وبتحب تتقرب إلى الله بكل الطاعات وبتدور على كل حاجة ممكن تقربها من ربنا، يعني تدور مثلا لو سمعت ان الذكر المضاعف بيخليك تذكر ربنا اكتر في وقت اقل بعدد اكبر، بثواب اكبر، بمغفرة للذنوب اكتر واكتر. فبتبدأ انها تسعى انها تشوف كل الحاجات اللي بتقربها من ربنا وتعملها. لقيت مثلا ان في سجده بتاعه سجده الشكر اللي انا اعملها بعد كل صلاه، دي حاجه من الحاجات اللي هتقربني من ربنا وتخليني من الناس المقربين لربنا، فربنا هيرضى عني فهيكون عندي ثواب اكبر. فهعبد ربنا اكتر. لقيت مثلا ناس بتعبد ربنا يعني بتتنافس، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. بتتنافس امتى؟ تختم المصحف اكتر عدد في الشهر. في ناس بتختمه كل 3 أيام، في ناس بدأت تتنافس إنها تختم المصحف في يوم وده ما كانش موجود. فأنت لما تلاقي نفسك بتجري ورا كل الحاجات اللي هي بتقربك من ربنا والعبادات والطاعات اللي بتخليك قريب جدا من ربنا، وإن أنت عايز تنول رضا ربنا عليك. هل أنت متخيل إن أنت لما تكون شخص كده بتجتهد وبتعمل العبادات، بتدور على النوافل، بتدور على الطاعات، بتحاول تبتكر عبادات جديدة زي مثلا إن أنا هتصدق عن المسلمين والمسلمات بإن أنا هاقرا مثلًا سورة كذا، فيكون ليّا دي صدقة جارية للمسلمين والمسلمات والأحياء والأموات، فاخد ثواب عظيم، فربنا يرضى عني. إن أنا مثلًا أتصدق عن كل عضو في أعضاء جسمي بنية إن ربنا يرفع عني البلاء، فآخد ثواب وأجر عظيم، وفي نفس الوقت ربنا يرفع عني أي بلاء. إن أنا صليت التهجد، صليت قيام الليل، بادوّر كمان عمّال بقى مش باسكت. يعني أنا مش باعمل مثلًا العبادات والطاعات اللي هي المفروضة عليَّ، لأ أنا عمّال أفتش على كل حاجة جديدة، أشوف الأيام الصحابة والأنبياء والرسل كانوا بيعملوا إيه، وأدوّر على العبادات والطاعات، ماشية على وِرد وماشية على طاعة وماشية على ذكر وماشية على الحاجات اللي هي الأساسية اللي ربنا أمرنا بيها، بس أنا بازوّد، عمّال أزوّد في طاعاتي. أشوف مثلًا الاتنين والخميس دوّة من الصيام، دوّة من الأشياء اللي ربنا هيرضى عني، فأنا باجري على الحاجات دي. كل حاجة بالاقيها وكل باب باحاول إن أنا أجري وأخبّط عليه يمكن يتفتح لي منه، فربنا يرضى عني، فربنا يجازيني، فربنا يرفع درجاتي، فربنا يرزقني حسنات أكتر. تفتكر أنت لمّا تكون شخص بالطريقة دي ومش ساكت، مش مثلًا مش بتعبد ربنا اللي هو العبادة العادية أو الطريقة العادية، إن أنا باصلي الصلوات ال5، باذكر ربنا، الحاجات اللي هي العادية، الطاعات اللي هي العادية وبس وباكتفي بكده. ممكن أقرأ جزء قرآن، ممكن لأ، ممكن أسبّح ربنا، ممكن لأ. هل أنت زيك زي شخص عمّال بيذكر ربنا ليل ونهار وهو في شغله وهو في طريقه وهو بيجري وهو ماشي وهو والست بتطبخ وهي في عملها، وكل وقت أنت بتدوّر على طاعة وعلى عبادة. أنا دلوقتي مثلًا خلّصت كذا، لأ أنا هاشوف حاجة تانية، أنا دلوقتي هابدأ أختم في المصحف، أنا هاقرا أجزاء جديدة، أنا باعمل كل الحاجات اللي هي عايز ربنا يحبني جدًا، عايز ربنا يتقبّلني، عايز ربنا يقبلني، عايز إن أنا أدخل في طاعات وعبادات كتيرة جدًا، جدًا، أنا مش عايزة أقف عند حاجة معيّنة. وفعلًا بتبدأ تتفتح لك وأنت لإن أنت مجتهد، بتبدأ تلاقي طرق جديدة وأبواب جديدة بتتفتح لك وأدعية بتظهر قدّامك، وتلاقي قصص بتطلع قدّامك من أيام الأنبياء والصالحين، وتبدأ الدنيا كلّها ربنا زي بيكون بيعلّمك العلوم والحكمة ويفقّهك في الدين. فبتبدأ أنت مش بنفس الشخص اللي عايز يعمل الحاجات اللي عليه وخلاص، لأ أنت مجتهد. فالشخص المجتهد دوّة تفتكر إن ربنا هيبقى مثلًا هيبتليه؟ بالعكس، ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يعني هتلاقي نفسك دايمًا ربنا بيبعد عنك البلاء، ربنا بيبعد عنك الناس الوحشة اللي هي بتحقد عليك وبتحسدك، ربنا هيطلّعك من كل أزمة ومن كل مشكلة ومن كل مصيبة. هتلاقي نفسك بتترقى في الدرجات، في عملك، في شغلك، هتلاقي في بركة في رزقك، هتلاقي بركة في مالك، في أولادك، هتلاقي الحياة بعد ما كانت مقفولة بدأت تتفتح، هتلاقي رزق بييجي لك من حيث تحتسب ومن حيث لا تحتسب، هتلاقي بقى
بقى لمّا ربنا بيرضى عنك هتتفتح لك كل الأبواب، يعني أنت متخيل إن ربنا يسخّر لك كل عباده، يسخّر لك كل شيء يبقى في الكون بيخدمك ولصالحك، إن ربنا هيبعد عنك المرض والبلاء والوباء، إن يوم ما هتبقى في أزمة فأنت في مأمن، لإن أنت من أولياء الله، أنت من الناس اللي ربنا بيحبهم، ولمّا تكون من الناس اللي ربنا بيحبهم فربنا هيحميهم وهيحفظهم وهيبعدهم عن أي شيء، ودوّة وعد من ربنا بإنه بيقول: "ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون." يعني لا هيخافوا ولا هيحزنوا ولا هيحصل لهم أي أزمة من الأزمات، لكن أنت دايمًا في مأمن وفي أمان من الله. كل ما بتتقرّب من ربنا أكتر وبتتقرّب له بالعبادات والطاعات، كل ما ربنا بيحبك وبيبعد عنك أي شيء. "أنت قرّبت إليّ شبرًا تقرّبت إليك باع." يعني دوّة وعد من ربنا إن ربنا كل ما أنت بتقرّب له درجة هو بيقرّب لك 2000 درجة، فتخيّل بقى تكون في معية الله سبحانه وتعالى، فيرضى عنك، فيدّي لك كل الحاجات اللي نِفْسك فيها، فيفتح لك أبواب الرزق المقفولة، فيرزقك البركة في عيالك وفي صحتك، بيتك لو كان فيه مثلًا مشاكل وخناقات هتلاقي الدنيا بدأت تهدى، أولادك لو كان في منهم اللي هو العاصي واللي والخناقات والخلافات والمشاكل، هتبدأ الدنيا تتضبّط. كل ما بتقرّب من ربنا، كل ما ربنا بيمهّد لك الطريق إن أنت يكون في هدوء وسكينة من حولك، يكون الدنيا هادية وجميلة من حولك، فتبدأ إن أنت تفكّر كل تفكيرك إزاي أعبد ربنا، إزاي أطيعه، إزاي أزوّد في طاعاتي، إزاي إن أنا أعمل كل الحاجات اللي ربنا يرضى عني بيها. كُلّنا خطّائين وخير الخطّائين التوّابين. الشطارة إن أنت لمّا تكون بتعمل ذنب إن أنت تجري على ربنا وتستغفر وتتوب في ساعتها، وتزوّد من استغفارك وتزوّد من الاستغفار علشان يمحو السيئات اللي عندك. مش إن أنت تقول لأ أنا أذنبت فخلاص ربنا مش هيتقبّلني، لأ ربنا هيتقبّلك وهيغفر لك. حاول إن أنت تجري لربنا بكل